بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مالك يا قدوس يا سلام، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا جبار يا متكبر يا خالق، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا بارئ يا مصور يا غفار، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رزاق يا فتاح يا عليم، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا قابض يا باسط يا شافي، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا كافي يا مغني يا وهاب، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا لطيف يا خبير يا حليم، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا عزيم يا غني يا نور، حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات، ويا قاضي الحاجات، ويا كافي المهمات، ويا دافي البليات، ويا حل المشكلات. أغثني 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 يا إلهي، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مالك يا قدوس يا سلام، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا جبار يا متكبر يا خالق، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا بارئ يا مصور يا غفار، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رزاق يا فتاح يا عليم، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا قابض يا باسط يا شافي، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا كافي يا مغني يا وهاب، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا لطيف يا خبير يا حليم، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا عزيم يا غني يا نور، حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافي البليات ويا حل المشكلات أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مالك يا قدوس يا سلام حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز حسبنا الله ونعم الوكيل. يا جبار يا متكبر يا خالق حسبنا الله ونعم الوكيل. يا بارئ يا مصور يا غفار حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رزاق يا فتاح يا عليم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا قابض يا باسط يا شافي حسبنا الله ونعم الوكيل. يا كافي يا مغني يا وهاب حسبنا الله ونعم الوكيل. يا لطيف يا خبير يا حليم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا عزيم يا غني يا نور حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافي البليات ويا حل المشكلات أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير.